السلام عليكم خوتي، BMA prévention routière toujours معكم. واش راكم؟ J'espère que tout le monde va bien، راكم bien، راكم عزين، راكم محفوظين مع عائلات تاعكم ان شاء الله يا رب العالمين. جبت لكم واحد la vidéo سميتها في خاطركم، سميتها cabrage قانون. هيا ما نطولش عليكم، خليكم تابعونا معنا هكذا. سلام. فرحت كي شتات les messages، واحد يقول لي كابري هاك تكابري قانون، واحد يقول لي ربي يحفظك، واحد يقول لي كابريها. فرحت بزاف. بصح كي طحت خاوتي ما لقيتش الناس هذوك العباد هذوك وين راحوا، اللي كان يقول لك كابريها وراك تكابري قانون وربي يحفظك. ربي ما يحفظش واحد اللي ما يتهلاش في روحه. ربي قالنا ولا تلقوا بأنفسكم إلى التهلكة. هكذا خوتي خذوا العبرة وما تطيحوش ال piège تاعي. سلام.